منتخب الدرجة الثانية. خوتي من la Coupe d'Afrique ورواح راني نشوف في واحد الحاجة jamais صرات في l'équipe nationale فيما يخص اللاعبين المقترحين باش يكونوا في تربص مارس. جميع اسم مقترح تدخل تحوس على الدوري اللي يلعب فيه تلقى الدرجة الثانية، وماشي même pas الاندية اللي تلعب على الطلعة. بصح à ce point وصلنا وين ما نقدروش نقنعوا لاعبين يلعبوا في الدرجة الاولى فضلا على اندية الصفوة. تشوف عامين ولا ثلاثة اللور كانت الهضرة غير على شرقي واكليوش وياسين عدلي كي كان في الميلان ومايكل اوليزي وحتى ماكسيم لوبيز. دوك ولينا نسمعوا غير بفروزينوني، مودينا، نيوني، الدرجة الثانية الفرنسية والالمانيه غانغون شالكه وحتى رديف بيتيس. بلا ما نساو باللي déjà راهم كاين ثلاثة ولا اربعة لعبوا la Coupe d'Afrique وهما يلعبوا في الدرجة الثانية، ابرزهم لوكا زيدان ودورفال والكارثه حتى الدرجة الثالثة بانتوني موندريا. على بالي دوك تقول لي هاوليك رانا جبنا ابراهيم مازا من الدرجة الثانية ونجح نجاح باهر، على بالي وان شاء الله يوصل للريال كاع، بصح الشاذ لا يقاس عليه. وانا واش راني حاب نقول، est-ce que لهذه الدرجة ولينا منتخب ضعيف ولا يستهوي اللاعبين الشبان والممتازين رغم حلم المشاركة في المونديال، ام انه الاتحادية تاعنا راهي غير تطرش وما راهيش تخدم في خدمتها؟ تقول لي ما كاش des joueurs راهم مطردقين حاليا. حبيبي لو كان الاتحادية قدرت تقنع غير شرقي واكليوش ومع نجاح مازا واحد ما يلومها ويبقاو يخدموا على نجاحها، بصح هي راهي مديتها غير درجه ثانية. كي راني نهضر هكا ما رانيش نقلل من اللاعبين هادو، بصح والله غير vraiment شيء محزن وين وصل ليه المنتخب تاعنا.